السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. نتوما تشوفوا في هذا الفيديو بعد الدوره اللي درناها الجوله في مارسي، في البخادو، في الكاتالون، في لا كورنيش. وريت لكم شويه مارسي، شويه لي كارتي، غير منو من ماشي كاع مارسي مي غير شويه. غادي نشارك معكم الكولي تاعي الثالث، راه وصل لي كومونديته من شي اين. لي كومونديته من شين ولا شي اين ولا جو سي با كيسموه، المهم شاين يقولوا له شاين نورمالمون. غادي نحله معكم ونشوفوا لا كاليتي تاع لا كوموند تاعي اللي شريتها كي دايره. دونك هذا هو الكولي الثالث، كنا كوموندينا زوج جاو هما الاولين وهذا التالي ثاني جا بالحق. دونك كاين يعطيكم لا فاكتور هذه نورمالمون. عندنا زوج صوالح، هادو سي با لابان نوريهم لكم، هادو ملابس داخليه ما نوريهمش، مي نوريكم الصوالح الاخرين. نبداو نشوفوا هذه. الكتان تاعها راه يبان لي طري حنين شباب. شوفوا كي دايره هذه شوميز دو نوي ولا روبا تاع دار، كومونديت زوج دو كولور جوبونس. شوفوا كي دايره تبان شابه، الكتان تاعها حنين طري. هذه هي، شوفوا هنا كي جات دومي مونش وفيها هنا هذه الكتبه. هنايا كيما هاك شابه، جايه تاع كي القطن، جايه كوطون. نشوفوا الزوجه جايه تاني بيان اونبالي في الساك تاعها. شوفوا لا دوزيام لا روز فونسي، سي با لو ميم تيسو، سي با الميم موديل. كومونديت هادي بارده تاع الصيف، شتي روب ولا شوميز دو نوي اوسي تنجمي ترقدي بها. شوفوا كي دايره عريضه، كتانها بارد بزاف كما كتشوفوا، جاي كلاصي، جاي كل شويه كي لاسوا. شابه عريضه بالبزاف، شوفوا شحال عريضه، تبي فيها الراحه علامه. هذه هي مره ونوريكم مره كي دايره ان شاء الله برك راكم تشوفوا. فيها لاستيك مره ولا ليكي. عندها هاد لي بروتال هنا تريقليهم على حسب لاطاي تاعك، تبغي تطلعيهم، تبغي لي بروتال كما راكم تشوفوا سي ريغلاب. وهنايا الاستيك في الظهر تاني الاستيك. لا ماتيير تاعهم تبان لي شابه طريه وبارده. دونك هادو هما كومونديت، هادو زوج ديفيرونت موديلات ماشي كيف متغايرين. وهذه الاولى مع ملابس. اذا كانت هذه الاولى طريه، هذا الموديل الاول فوالا. وهذه الزوجه بارده بالبزاف طريه، واش نقول لكم مليحه علامه. دونك اللي ما كومونديتش من شين تروح غير تكوموندي، انا نقولها تكوموندي باسكو صوالحها شابين عجبوني، التيسو تاعها حنين. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، وما تنساونيش بلايك وبارطاج، ونقول لكم
بعد ما رحنا للبارفومغي اللي هي دايره موان 70 جوسكا موان 70 ماشي كلشي موان 70. اويا عند اويا لا تعرفوها راهي في سان شارل دايرين ريدكسيون ليكيداسيون توتال حتى ل 70% وتكمل هذا سامدي هذا غادي تكمل. الناس بدات راهي صافي 15 جوغ راهم يشرو دونك ما لقيناش لو شوا تاعنا اللي كنا نحوسوا عليه. دخلت باش نشري البارفان اللي نبغيه دوماج ما لقيتش قالوا لي كملوه. وكما راكم شفتوا في ما صورتش بزاف باسكو سي انتردي صورت غير شويه ما كاش لو شوا تاعنا اللي كنا نحوسوا عليه. شريت هنا سيروم بور لو فيزاج دو لا مارك كوزي جل انتي اج. هذا كان يدير 99 اورو 50 سنتيم راه مو 70%. شريناه خلصتو ب 29 اورو 85 قريب 30 اورو تما راه مو 70. كان يدير نهار الاول 100 اورو قريب. هذا راه هو هذا بكم البنات الا رحتوا لهاد لا بوتيك غير شرو منه راه مليح انتي اج. وكما تعرفوا حنايا الوحده كي ديباسي 30 طون تبدا دير في هاد لي كريم وهاد الصوالح تاع انتي اج باش لي غيد ما يجوهاش بالخف. شريت عليهم تاني انتي سيرن. شريت هذا انتي سيرن اركونسيل لا مارك كان يدير 10 اورو 90. شريته مون 50 يدير 5 اورو 45 راه مون 50. هذا تاني لا كولور كراميل انتي سيرن غادي نجربه ونشوف. وعطاوني كوم كادو كي شريت عليهم هذا دونك كي شريت عليهم هذا لو سيروم انتي ريد وشريت عليهم لونتي سيرن طاحت لي اون تو 35 اورو 30 سنتيم. عطاوني هذا كوم كادو. عطاوني زوج تاع لي كريم انتي ريد دو لا مارك ديور غادي نتيستيهم وهما يعطوك ان تيستر وتشوفي ولا عجبوك تشري عليهم الكبيره. عطاوني هادو زوج تاع لي كريم انتي ريد وعطاوني ثاني توجور لا مارك ديور فوريفر فون دو تان اتيستي ثاني غادي نتيستيه ونشوف الا عجبتني لا مارك ولا تيكستور تاعه ان شاء الله نولي نشري منه. دونك هادو هما المشتريات تاعي. بعد ما جبنا لو كولي تاع شاين رحنا لنوسيبي ماشي نوسيبي سي اويا مي فيها البرودوي ميم كيما سيفورا ونوسيبي بريسك لي ميم برودوي فيها. هاي دايره ليكيداسيون توتال جوسكا موان 70. البنات اللي يسكنوا في مارسيل يروحوا لسان شارل لا بوتيك اويا. نقول لكم ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم ونتلاقاو في فيديو اخر.